not bad at all. يا شعري ما بتحمم تاني نهار شعري ببين كأنه ما تحممت أبدا. Anyways, we're going to Saida and we're gonna have sushi because we've got nothing better to do. ناوية منزل ببيروت وعليان بتركيا and literally take it to Paris. تعرفي if it was up to me we would have booked من زمان قبل ما رحنا على الأردن بس I didn't want تعلق لأنه you would have held it against me because I saw Mitski last year and you didn't get to see Lana Del Rey. You would have definitely held it against me so ما حكيت ولا كلمة. But we could have had tickets right now. A flight على Paris. I could have taken us there. إنه هلا the headliners. ما هيك بس إني بكرة. So بدك نروح رايحين اليوم بالليل. حتى يعني بنحسوا شو بنضلنا رايحين. بنروح بفاني باك والكاميرا وبس. الفكرة إنه حنروح فكرة إنه بدي كنا نروح على باريس والأورو هوتيل بس مع الفاني باك والكاميرا وبعدين بنروح على تفكير نص كتير حلو كتير بشيل بس you have to leave tonight and half of your savings your entire savings حيروحوا على هالرحلة. التيكت لحالها is $1,000. هاي تيتا ما بتحبوا تظهروا معي؟ بلا أكيد جاي اشوفكم كثير انا كثير مبسوطه ماما ما حدا بيروح ومدري شو. لا شو خاص نحن بس انه بنعرفك انت مشهوره بالشغله انه لما تروحي جيبي اغراض بتطولي. يا حبيبه قلبي كيفك يا تيتا؟ مشتاقه انا كثير مشتاقه لك كمان. يلا امشي هوا Did you see the post I sent you؟ يعني ما حضرتي شيء امبارح؟ نو قولي لي هيك اعملي لي هيك. لا اوكي ياي هلا قصة الريحة لعندي. ايه شفتن جواكر انستغرام تيك توك واتساب بيتخلص بالشغل ما بتستعمليهم. which one؟ على تيك توك كيف ماما سمعتي هالحكي؟ انه بدها تروح على باريس. معش تحكي go to Paris تيتا؟ ايه بدها تروح على باريس تيتا. واي بدها تشوف ستري كيدز. شاكيرا هونيك؟ لا مش شاكيرا بدها تشوف ستري كيدز. بتعرفيهم لستري كيدز يا تيتا؟ هيدول اللي جنت عليهم هيداك النهار. اذا بدنا نروح بدنا نسافر اليوم بالليل. اوه شو هالفكرة الحلوة ما هيك؟ ما بنوصل. خلص ماما دوري على بيروت على المطار. لا انا راحت علينا يعني انا من شهر عم اقول لك بدي اروح على لولابالوزا طنشتوني لولابالوزا بباريس. طب ليه ما رحنا؟ وقت كنا عم نطلع طنشوني هن ما كان بدهم بونبون عشو كراميل عطين ثانك يو باتر سكوتش. نوصل بكره على الساعة 10 right as we go on ننام بالمطار. هيك بعملها هيك نحن اي الساعة اليوم نوصل 11 بالاسبوع. Did you not see the price? It's so cheap. بعملها وحياتي حاعملها. ما لقيت a good one. وتكت اللولابالوزا هيدي ولا شيء اقل من 100. وما لا باوتيل ايه هالبلان يعني ما في اوتيل بباريس. ضلنا ماشيين على الايربورت. ايه من بنص الليل من لولابالوزا على المطار. ايه وين ترجينا الساعة 8 بنمشي من شريف. يي لا ادق لها ساره. طب ايه حدا تاكسي ياخذنا على المطار. اي موندو ما بغي ما حيعرف انه هونيك في لولابالوزا ستريت رايحين. باريس الساعة 8 بنمشي. اف انت نلحق نرجع على البيت شو بدك؟ ساعة نوض بغرام اليوم 8 اليوم على 8 بدنا نكون هونيك. لا بكون هونيك. ما تابعتيها؟ هذا الوقت حتحجز عن جد I think you're good يعني مش حتصورها بدك تصورها those things بنحكي عنهم we fantasize بالاخر ما بنعمل شيء. عن جد هلا على 8 بدك نكون بالمطار يا لانا. 8 بنمشي. 8 بدك ايانا نمشي على المطار. مين حياخذنا؟ ماما او تيتا بتاخذنا بعد. حاولنا الشجرة ما كفيتي ما هيك بدك حلوة so far بس مش فيها شيء.
Okay. I'm trying not to be awkward فيها. يلا ناكل. هيك احسن. انا بلشت اشبع. لك راحوا يجيبوا بلاط قبل. درسين كله مع بعض. لا ليش؟ انا معي انا 10. انا غالي. انا غالي. In general, yeah. انا 10. Do you want an award? Do you want an award? What? Award. Award, medal. Why do you say you want more? An award. عم باكل. الفكرة انه قبل بدنا نتأكد هن وين صاروا. اعطيني تليفوني. الو، شو وينكم؟ يعني مش حترجع تيجي لهون؟ انا فكرتكم جايين تقعدوا وتاكلوا هون. انا نجيب الحساب لك. بس جارتها ماما انه قلنا لهم يقعدونا 5 لانه انتوا على اساس تجيبوا. مش الحال؟ جارصة كثير جارصة مش شوي جارصة. مشان نطلع جارصة يا الله على الجارصة. جارصة انه انا عارفة 5 people وما رجعوا اجوا. We're gonna go now, so bye. Hey! Sensation! Like domino! If the zut, aka the bulldozer. سارة كل واحد introduce themselves بالأنباء. سارة أنباء. كيف بنقول أنا؟ لا أنا. إخشى. لا أنا إخشى معناتها أنا. لكن كيف بقول أنا اسمي؟ إنه أنا ريم. إخشبري. هيها. أوكي يلا. I am ريم. أوكي جو كل واحد introduce themselves. إخشبري سارة أنباء. إخشبري ريم أنباء. يلا ما أجن. إخشبري سارة أنباء. إخشبري ريم أنباء. إخشبري لانا أنباء. طلع علينا. طلع هيك عمل لي وشك. هلا الجيش هلا الجيش. تعال زقف. فلورات فلورات مش كلنا عم نقول لا انا بدك تروح جريت. لا انا بدك تروح بوجه. لانه نحن فينا نسمع معك يعني. لا بنسمعها هون. بابا حلو. ممكن طب اذا بصورك بعرفك هو مين. ها من ضعف. very much put it visual. ما لازم الواحد يقعد حد لما يكون في اغاني. I'm sorry. What's up? Show you right now. حط شي بتعرفه. Boom ba da ba ba. Boom ba da ba ba. Boom. Ra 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 Rama Rama ma ga ga ooh la la. Watch your bad romance. Ga ga ooh la la.
about romance. يلا انا حتى شي بعرفه. وقفوني على جنب لأرقص. وقفوني على جنب لأرقص. Please. Oh, you love it. I want you to ride with me. Ride a bad romance. You could ride a bad romance. Whoa. حطي الدجاجة. حطي الدجاجة. ما عندي دجاجة. دجاجة. انا ما عرفت نحط. Let's go. This gonna love you right back. Oh my god, oh yeah. ما انا مش منزله شيء في اشياء مش منزلتها مش بعمل على الفريج. بدك just journalism course. ما تقربي علي. Click on Let me be your woman. Woman. I can be your woman. We can go from a woman. And appreciate it. You see. You can كان الباك جراوند بس يعني ما تشوفي حالك هالقد يعني. keep us safe, baby. Worship my hips and waist. So feminine with grace. Mother Earth, Mother Mary, rise to the top. Define feminine, I'm feminine. Why, woman? Let me be your woman. طب حط أنا ماي addictive playlist. Please. هيدا داونلودد كمان. انا سمارت مش مثلك. انا I didn't download anything. ما هيك ليش عم بقول لك انا سمارت مش مثلك. لا نقشي تبلشيها. Whoa, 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 whoa. Hello. Whoa. Money go low like Chia. Money go low like Nia. My twins like Tia Tamara. Tia Tamara. تيتا راحت تجيب خضرة. خضار. You ain't showing up. You ain't showing up. Tia Tamara. ما مش هالسواقة. اوجع bitch real. Dick in the thigh, dick in the waist. About like Leah. I work above like Sia. I'm that bitch Rhea. Tick in the thigh, tick in the waist. Tick in the right motherfucking places. And I'm ما بعرف الباسورد. He wanna eat up the Caesar. And I'm on the world a genius. I am the Wiz, the teacher. Skinny legend like Wiz Khalifa. Money go low like Chia. Money go low like Nia. My hair go low like Chia. Money go low like Nia. زرع عنا زرع. زرع عنا منبي ارجع عيدا معك. هروح معك. Justin Bieber and a Gemini. I don't wanna not go to Paris. I so wanna go to Paris. It's gonna make me. I'm gonna cry watching the concert. شو بدك تعملي؟ بدي مي. I still think we could go to اريد Paris. نسويها. اللي بدك اياه. انزل بالبيت شور. Come for shawty. Come for shawty. Run for shawty. Like an Ed Sheeran, he in love with my body. Yanni, take her into the gym like a piranha. Yanni, take her into my gym like Yanni Wada. I need it's till you have to tell it. Waka waka waka. I love you. Got a big ragalan shot. Oh no. Domino, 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 domino. Shut the fuck. No. Dun, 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 dun. Attention. Pay attention. Gotta play. انزلي. اخر همه بتقولي اخر همه.
Hey, Domino. That. AKA the bulldozer. What the fuck is that? شو يعني؟ Setting up my ambition.